سلام جميعا، أنا هبة غوشة واليوم رح نتعلم سوا كيف عملت هذا المشروع خطوة بخطوة. خلينا نشوف شو العناصر والطبقات اللي استخدمتها في هذا المشروع. أول خطوة عملتها بعد ما قررت شو بدي أعمل في هذا الفيديو إني اخترت الكولر باليت أو الألوان المستخدمة في المشروع، وعادة أنا بستخدم ويب سايت اسمه أدوبي كولر. والشيء المميز في ويب سايت أدوبي كولر إنك بإمكانك تحصل على الكولر باليت بأكثر من طريقة. في حال كان عندك لون محدد مسبقا ولازم تستخدمه، فما عليك إلا إنك تاخذ قيمته وتخليها في هذا الويب سايت وتشوف أكثر من طريقة إنك تلاقي ألوان تنفع معاه. وفي الإكسبلور، وهي أداة قوية جدا بإمكانك إنك تستخدم كيورد موجودة من المشروع تبعك. مثلا عندنا مشروع عن البحر، ممكن نحط هون سي ونشوف ايش الالوان المرتبطة بهذا الكيورد. بامكانك استكشاف الترندز، وعادة انا في المشاريع العفوية بروح للترندز وبشوف في الالستريشن شو في عنا اشياء مقترحة. في حال اعجبك كولر باليت فما عليك الا انك تنزله جابيج او انك تضيفه لللايبرري وترجع له باي وقت بدك تستخدمه ببرنامج الادوبي. هذا كان بالنسبة للكولر باليت. أما بالنسبة للإلستريشن أو رسم اليد، فأنا احتجت أنه يكون في عندي ريفرنس أو صورة أو رسمة مرجعية أرجع لها، كوني مش رسامة أو إلستريتر محترفة. فأنا استخدمت ويب سايت pixels.com، وهذا الويب سايت تقدر تحصل على صور أو فيديوهات منه كرفرنس، أو حتى بعضها ممكن تستخدمها في مشاريعك. بإمكانك أنك أنت تدخل الكيورد هون، وأنا بدي هاند وبل أدخل، وتحصل على الصورة اللي أنت بدك إياها. وأنا لقيت الصورة اللي أنا محتاجيتها ورح أبني عليها الرسم تبعي. استخدمت في الإلستريشن البن تول، واستخدمت أيضا البرش تول. اللي عملته أني أنا مشيت على الصورة وحددتها وعملت ستروك لإلها، وأيضا رسمت حبة الدواء، ومن ثم أنا أخذت عنها كوبي أو نسخة وطبقت عليها الألوان، ومحيت الستروك من بعض الأجزاء وخليته في بعض الأجزاء، وقمت أيضا بتلوين حبة الدواء. بعد هيك الخطوة اللي بعديها أني ضفت عنوان وضفت خلفية للعنوان الثاني، وهي عبارة عن ستروك عليه تكستشر طباشير أو تشوك. ثم ضفت بعد هيك الباك جراوند، وهيك العناصر صارت عنا جاهزة. قسمتها لطبقات وعطيت كل طبقة منها اسم إله معنى عشان ما أتغلب بالأنيميشن. خلينا هلأ ننتقل لبرنامج الأفتر إفكتس. خلينا نستعرض خطوة بخطوة كيف عملت الأنيميشن. في البداية جمعت اليد مع حبة الدواء والعناوين في كومبوزيشن وحدة عن طريق البري كومبوز وسميته Elements. خلينا نشوف شو الأنيميشن اللي حطيته على الطبقات. استخدمت الويجل مع العناوين وخلفية العنوان الثاني عن طريق Effect Wiggle Position، وعدلت فقط السبيد والأماونت للويجل، وطبقته نفسه على باقي الطبقات. بالنسبة لليد وحبة الدواء كنت حابة أحط أيضا ويجل البوزيشن، لكن كنت حابة حبة الدواء تتبع اليد، لذلك عملته يدويا. رحت لليد، رحت على البوزيشن، Alt أو أوبشن كليك على الساعة، وضفت ويجل مرة واحدة في الثانية بقيمة 10 درجات، وعملت بيرنت للبيل إنها تاخد من الهاند لاير أو اليد بالبيك ويب. وبهاي الطريقة صار في عنا جميع الطبقات فيها حركة بسيطة بالبوزيشن. النقطة الثانية اللي هي الحركة الضاغطة، خلينا نستعرضها سوا. الأصابع اللي بيضغطوا، ضفت على اليد Puppet Tool، وعملت أكثر من نقطة للبابت تول على أنحاء اليد. وبهاي الطريقة بضمن إنه بقدر أحرك فقط أطراف السبابة والإبهام وما يتأثر عندي أي جزء تاني باليد. فوزعت النقاط على طول اليد بطريقة ما تأثر على بعض. واللي عملته هو إني أنا فقط
عملت انيميشن للبوزيشن تبع النقاط اللي هي طرف الإبهام وطرف السبابة، وكررتها 3 مرات. عملت انيميشن وهو في وضعية ثابتة عند الضغط، وبرجع للوضعية الثابتة، وبعدين أخذت كوبي عن الكي فريمز وعملت لهم بيست مرتين تانيين، ونفس الشي للأصبع السبابة. نفس الاشي رح نعمل لحبة الدواء، لكن ضفت غير البابت تول أيضا على السكيل في الأفقيا في الأكس تنضغط حبة الدواء، وأيضا نقاط البابت تول رح تنضغط معها، وكررتها مع حركة اليد. وهيك كنت أنا أنهيت تقريبا 80% من الأنيميشن. ضفت في بداية ونهاية الفيديو هذا الترانزيشن، وأنا عمدت أحطه في البداية والنهاية عشان يكون لوبت، الفيديو يكون عندنا لوبت يعني بدايته تشبه نهايته. وبهاي الحالة مثلا حبيتوا تنزلوا ريل على الانستغرام أو تنزلوه تيك توك، فبقدر يكون لوبت ويعيد بطريقة إنه ما يقطع، وبطريقة إنه يكونوا الناس مستمتعين وما يحسوا إنه الفيديو بلش أو انتهى، وشايفين قدامهم فيديو فيه حركة فنية وبضلها تتكرر بطريقة سموث. كيف عملنا هذا الترانزيشن؟ خلينا نشوف سوا. أخذت حبة الدواء لحالها وعملت لها بري كومبوز، عملت عليها انيميشن في البداية للروتيشن بطريقة بطيئة نوعا ما، وعند نهاية الانيميشن لما بالنقطة اللي أنا حسيت إنه لازم ينتهي فيها الترانزيشن عملت انيميشن للسكيل إنه يصغر تدريجيا. فكان البري كومبوز تبع البيل إنها بتلف وبتصغر فبتختفي. من ثم مسكت هاي حبة الدواء الواحدة وضفت عليها إفكت رابيتايل سي رابيتايل، واللي غيرته اني انا عملته روزات. بامكانكم تختاروا اي شكل اخر بناسبكم. ريبيت بخليهم مصفوفين من بعض، التشكر بالفليب بالاتش او فليب بالفي، في انفولد، تقدروا تستخدموا اي اشي. انا حبيت الروزات، حسيته ظابط معي. وطبعا عدلت القيم تبعت الاكسباند رايت واكسباند داون، وعملت انيميشن للبوزيشن بحيث يجي من اسفل الى اعلى، وضفت باك جراوند لونها تماما نفس لون الايد، وحطيت عليها ماسك. الماسك هذا عليه فيذر ايضا، وعملت له انيميشن من اسفل الى اعلى. بفوت، بستناهم يقدروا يفوتوا، بعدين ببلش يطلع، وبعديها بيختفوا حبات تدريجيا. بعد هيك رجعنا للانيميشن، واخدت نسخة في الأول من منتصف الترانزيشن، مش من بدايتها، من منتصف الترانزيشن وبطلع. وفي نهاية الفيديو أخدت من بداية الترانزيشن لحد المنتصف، وهيك بيكون عنا أول فريم وآخر فريم متماشيين مع بعض ومكملين لبعض. آخر نقطة إنه أنا كنت حابة أوصل لستايل الريترو مع فينتج. هذا الستايل شوي بيكون الألوان مش كثير مشبعة فيه، وبيكون نتفت نويز فيه، فأنا ضفت adjustment layer. عنا الألوان الأصلية كانت هيك مشبعة وما في عنا نويز، فأنا ضفت adjustment layer استخدمت plugin looks من ماجيك بولت من أتوقع ريد جاين. وآخر نقطة عنا إني ضفت الموسيقى. حاولت إني ألاقي موسيقى تزبط على الوقت هاد، وإني أقسمها بحيث تكون بدايتها ونهايتها مع الفيديو تبعنا. وأهم نقطة إنكم تلاقوا موسيقى تكون كوبي رايتس، تسمح لك إنك أنت تستخدمها في السوشيال ميديا، أو إنك تشتري موسيقى خاصة فيك.
درسنا اليوم كان استعراض خطوة بخطوة لكيف عملت هذا المشروع. إذا كان عندكم أي استفسار أو تعليق فاكتبوه في التعليقات.